أكد سمو الشيخ محمد بن سلمان بن حمد الخليفة أن ما يتسم به يبناء مملكة البحرين من حرص على الاحتفاء بالمحطات المضيئة من تاريخ العمل الوطني أسهم في تعزيز قيم الولاء والانتماء وتناقلها بين الأجيال لتبقى دائما منطلقا لمواصلة البناء على ما تحقق لافتا إلى أن ذكرى ميثاق العمل الوطني تمر كل عام والبحرين تكتسي فرحا وفخرا واعتزازا بما تحقق من منجزات وطنية بارزة بقيادة حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة ملك البلاد المعظم حفظه الله ورعاء ومتابعة صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد رئيس مجلس الوزراء حفظه الله جاء ذلك لدى حضور سمو الشيخ محمد بن سلمان بن حمد آل خليفة اليوم بحضور عدد من أصحاب السحادة من كبار المسؤولين مهرجان الشعر الشعبي الثالث هلب الميثاق للاحتفال بذكرى ميثاق العمل الوطني والذي نظمته جمعية الشعر الشعبي تحت رعاية سموه عيث أكد سموه أهمية الاستمرار في إحياء الشعر والأدب لكونه آداتا للتعبير تثري التلاقي الحضاري والثقافي بين مختلف الشعوب وتمد جسور التواصل مع العالم مشيرا سموه إلى همية تعزيز الموروث الشعبي والشعر باعتباره جزءا لا يتجزى من الهوية الوطنية لمملكة البحرين وأعرب سموه عن شكره وتقديره لجمعية الشعر الشعبي لحرصها المستمر على تنظيم هذا المهرجان ضمن احتفالات مملكة البحرين بهذه المناسبة الوطنية وجهودها الدؤوبة في دعم الشعر العربي الشعبي في المملكة كما تقدم بالشكر والتقدير لشعراء المشاركين في المهرجان من مملكة البحرين ومن الدول الشقيقة على مشاركتهم وما حملته قصائدهم الشعرية من مشاعر طيبة وصادقة تجاه مملكة البحرين وأبنائها الكرام من جهته أكد الشيخ خالد بن عيسى الخليفة رئيس مجلس إدارة جمعية الشعر الشعبي بأن تفضل سمو الشيخ محمد بن سلمان بن حمد آل خليفة برعاية هذا المهرجان يمثل دعما كبيرا لمسيرة الشعر الشعبي في البحرين وحافزا كبيرا للشعراء والمهتمين بالأدب والتراث حيث إن سموه قدوة يحتذا به للشباب الطموح الذي يعتد بموروث الآباء والأجداد ويعتبرها انطلاق لبناء المستقبل وأشار إلى أن جمعية الشعر الشعبي تضع نصب عيونها نهج حضرة صاحب الجلالة ملك البلاد المعظم حفظه الله ورعاه وتوجيهات صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء حفظه الله لجعل مملكة البحرين في طليعة الدول التي تتميز بالمبادرات الثقافية والأدبية لما تتمتع به من إرث أدبي وفكر ثقافي الجدير بالذكر أن مهرجان الشعر الشعبي تضمن مشاركة نخبة من نجوم الشعر الشعبي من مختلف دول مجلس التعاون لدول الخليج العربية احتفالا بذكرى ميثاق العمل الوطني بمملكة البحرين ترجمة نانسي قنقر